مو باجي عيالي، هو جاي ينتقم، جاي يرد نصيبه اللي ما خذاه من زمان، صح؟ خالتي طول بعمرك كذي، ترى وايد انفعلتي. اهدي، مو زين كذي عشان صحتك. طلال، طلال امي، واللي يسلمك سامحني، ترى انا ما اقصد الكلام اللي قلته، حاجة. تعوذ من ابليس طلال، مهما كان هذه امك، ايش قاعد تسوي؟ طلال واللي يسلمك حبيبي سامحني، ترى انا الكلام اللي قلته هذا والله مو قصدته، من ورا قلبي. هذا حساب المسكن والمأكل والمشرب. طلال من صدقك الكلام اللي تقوله، عفا عليك يا طلال، لا تهدني طلال. والله يا ولد الحلال، طلال واللي يسلمك امي، طلال حاجة اقول له يرد علي، لا يروح. ومن الحب ما قتل. اللي كتب هالمقولة كأنه كان يدري بكل اللي صار لي وراح يصير لي. كل اللي أحبهم وعطيتهم من قلبي وخفت عليهم من الدنيا كلها، هم اللي أذيتهم وبعدتهم عني بديني. خالد، روان، محمد، منو يصدق إني أنا اللي ضيعتهم يوم ما سلمت مبارك المسدس وخليته يدش بيتي؟ ومنو يصدق إني قاعدة أضيع آخر فرصة لي بالحياة يوم ما حسست طلال إنه مو ولدي وإني قاعدة أتفضل عليه؟